عبالك احنا زلم من نخون هينا يا غاتي؟ لا يبعد شليلي، لا يبعد حيلي، مو هيج. يراد لها دراسة ويراد لها تفهم ويراد واحد يوفق بين هاي وهاي وهاي وشلون ما يطيح بالفخ. شلون يراد لها دوره. هسه احنا الزلم نخون عمي، اللي يقول ما خون مضروب بدماغه، هذا بيتوحد. يعني بنشوف مثلا توته حلوة تجي شوشه مربربه وعيونها زرق، تجي مثلا نوره سمرة على خمريه، ما نقدر، انتن حلوات. فهاي الخيانة مش بدينا. او ثانيا خاف عبالك خيانة عادية مثلا هينة، يلا حبيت فلانه وثاني يوم حبيت فلانه. لا عمي، لازم نفكر ونخطط شلون نوفق بيناتشن، شلون انت من تتصلين شقل التوته، واذا اتصلت نوره شقل الشوشه، واذا اتصلت رنا شقل الرشا. شلون انا على اتصال ويا رنا واتصلت رشا مثلا، لو مثلا اتصلت شوشه شقلها؟ لازم اقلها مثلا عندي حاله طارئة واصور لها وتصوير، وهذا يعني شغله كواليس، يعني مسلسل، مش عبالك هين. الله شاهد ناخذ عليه خطورة. انت مو عبالك هينة هاي الخيانة عندنا، لا بيناتنا علي كون يطونا عليه خطورة. انت الحلوات، انت ما نقدر خالي، ما نقدر هسه غير واحد كون غير كون الدليل يثبت له على وحده، ما نقدر. انت شيخات، واحدة احلى من الثانية، لا تلومنا.